السلام عليكم، اهلا بيكم في قناة برندا كروشيه. الفيديو ده هشرح لكم فيه غرزة مجسمة جميلة جدا وشيك، وتنفع تتعمل للشنط او البورتفيهات، وكمان بتكون حلوة جدا في الملابس والكوفيات والفساتين. الغرزة دي كنت عملت بيها قبل كده شنطة، هحط لكم لينك الفيديو في صندوق الوصف، وكمان هتظهر لكم علامة دلوقتي على الشاشة من فوق، لما بتدوسوا عليها بتوصلكم للفيديو على طول. كمان الغرزة دي تقدري تعمليها بأي نوع خيط موجود عندك، وتستخدمي مع الخيط مقاس الإبرة المناسب للخيط. أنا هنا هعمل الغرزة بخيط القطان، وهستخدم مع الخيط ده إبرة رقم 5. وانت تقدري تعملي الغرزة دي بأي نوع خيط موجود عندك زي ما قلتلك، وتستخدمي معاه مقاس الإبرة المناسب للخيط. الأول ما تنسوش تشتركوا في القناة بأنكم تدوسوا على كلمة اشتراك أو سبسكرايب اللي تحت الفيديو، وكمان تدوسوا على علامة الجرس علشان توصل لكم كل فيديوهات القناة. أول حاجة بعملها إن أنا ببدأ بعدد من السلاسل يكون عدد زوجي أو عدد يقبل الاسم على 2. فأنا هنا هبتدي ب20 سلسلة علشان بس أشرح لكم الغرزة بتكون عاملة إزاي، لكن انت بتبدأي بأي عدد من السلاسل انت عايزاه على حسب الحاجة اللي انت بتعمليها أو المشروع اللي انت بتعمليه. أهم حاجة إن العدد يكون معاكي عدد زوجي أو عدد بيقبل الاسم على 2. كده انا اشتغلت غرزتين، 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. كده انا اشتغلت 20 سلسلة عدد زوجي او عدد بيقبل الاسم على 2. اول سلسلة معايا بعد الابرة، السلسلة دي بتكون ارتفاع مش بشتغل فيها، وببتدي ان انا اشتغل من تاني سلسلة على طول، وبشتغل فيها غرزة حشو. بدخل في السلسلة بالشكل ده كده وبسحب الخيط، وكده معايا حلقتين على الابرة بسحبهم الاتنين مع بعض، ودي كده غرزة الحشو. بروح على السلسلة اللي بعدها وبشتغل غرزة حشو برضو، والاخر السطر بتاعي بشتغل غرزة حشو. في كل سلسلة بتقابلني بشتغل غرزة حشو واحدة بس بالشكل ده كده. هشتغل لاخر السطر في كل سلسلة غرزة حشو، بعد كده هرجع لكم تاني علشان مش عايزة اطول عليكم في الفيديو. كده انا وصلت لاخر السطر، وزي ما قلت لكم في كل سلسلة بشتغل غرزة حشو واحدة بس. ودلوقتي هرتفع بسلسلة علشان عايزة ابدأ في السطر التاني، فارتفعت بسلسلة، بعد كده بلف الشغل بتاعي. والسطر التاني بيكون زي السطر الاول بالظبط، وبشتغل في كل غرزة حشو واحدة بس لحد اخر السطر. فاول حاجة هعملها ان انا هشتغل في المسافة دي ومنساهاش علشان العدد يطلع معايا مظبوط، وبشتغل غرزة حشو في المسافات اللي بين الغرز بالشكل ده كده، وهشتغل لاخر السطر غرزة حشو في كل غرزة. كده انا وصلت لاخر السطر، ودي كده اخر غرزة معايا. باخد بالي من اخر غرزة علشان بتكون راجعة لورا كده وممكن انسى وما اشتغلش فيها، فلازم اشتغل فيها. هشتغل فيها غرزة حشو. دلوقتي هرتفع بسلسلة وهلف الشغل بتاعي علشان هبدأ في السطر اللي بعده. السطرين من غرزة الحشو دول بيكون اساس للغرزة بتاعتي، ومن السطر رقم 3 هبتدي ان انا اشتغل الغرزة، والغرزة بتكون تكرار من 4 سطور هنشوفهم دلوقتي ازاي. فانا هبتدي اعد من السطر الجاي هعتبره السطر رقم 1، والسطرين من غرزة الحشو دول هعتبرهم الاساس مش هعدهم معايا، وهبتدي اعد من السطر اللي جاي. اول حاجة هعملها ان انا هشتغل في اول غرزة حشو واحدة بالشكل ده كده. بعد كده الغرزة اللي بعدها بدل ما بشتغل غرزة حشو في المكان ده زي ما انا متعودة، بنزل للسطر الاول
وبشتغل غرزة الحشو من السطر ده. يعني المفروض ان انا بشتغل في السطر ده الشغل العادي بتاعي، مش هشتغل هنا، ومكان الغرزة كده هنزل بالإبرة وهوصل للغرزة اللي تحتها وهشتغل فيها غرزة حشو. هدخل فيها كده بالإبرة وهسحب الخيط وهريح الخيط بالشكل ده كده. بعد كده هسحب الحلقة بتاعتي وبشتغل غرزة حشو بشكل عادي خالص، بس المكان اللي انا بسحب منه بيكون مختلف. بعد كده الغرزة اللي بعدها بشتغلها غرزة حشو عادية بالشكل ده في مكانها العادي. بعد كده الغرزة اللي بعدها بشتغلها غرزة حشو من السطر الاولاني. بدل ما بشتغل هنا بنزل بالإبرة بالشكل ده كده وبوصل للي تحت وبشتغل فيها وبسحب الخيط كأني بشتغل غرزة حشو عادية خالص. بعد كده بشتغل غرزة حشو عادية وببتدي ان انا اكرر بنفس الخطوات لحد اخر السطر. اهم حاجة بس اللي انتي تاخدي بالك منها ان انتي ما تشتغليش في الغرزة مرتين. يعني انا هنا اشتغلت الغرزة بالشكل ده كده، وده هنا مكانها اللي انا المفروض كنت بشتغل فيه، ما اشتغلتش فيه واشتغلت تحت. ما تنسيش وتشتغلي في الغرزة دي، لان الغرزة دي احنا خلاص اشتغلناها بان احنا اشتغلنا في السطر اللي تحت، والشغل دلوقتي على المسافة اللي بعدها. بنفس الخطوات بكرر لحد اخر السطر ده كده الشكل، وهخلص لاخر السطر وهرجع لكم تاني. وصلت لاخر السطر واتبقت عندي اخر غرزة بشتغلها غرزة حشو عادية. وعلشان تتأكدي ان انتي ماشية صح ومفيش عندك اي مشكلة، بتتأكدي بانك بتبصي على السطر اللي معاكي، وهتلاقي دايما ان بداية السطر بتكون زي النهاية. يعني انا هنا اشتغلت غرزة حشو عادية وكانت النهاية عندي غرزة حشو عادية. دلوقتي هشتغل السطر اللي بعده، هرتفع بسلسلة وهلف الشغل بتاعي، والسطر ده هعتبره السطر التاني زي ما اتفقنا ان احنا اول سطرين مش هنحسبهم في الغرزة بتاعتنا لان هم اساس الغرزة. دلوقتي هشتغل في السطر رقم 2 غرزة حشو عادية في اول واحدة، وغرزة حشو عادية في تاني واحدة، وتالت واحدة هشتغل غرزة حشو لكن بطريقة مختلفة وهنشوف دلوقتي ازاي. شايفين انا هنا عندي 7 وهنا عندي 7، باخد الجزء ده من ال7 مع الجزء ده من ال7. يعني المفروض ان انا هنا اشتغل هنا في الشغل بتاعي العادي غرزة الحشو العادية، لكن مش هشتغل هنا، وهبتدي هدخل بالإبرة في الجزء الأول من شكل ال7 في الجزء التاني من شكل ال7 بالشكل ده كده. بعد كده هسحب الخيط بالشكل ده، وكده معايا حلقتين على الإبرة بسحب الحلقتين مع بعض. بعد كده بروح على اللي بعدها وهشتغل غرزة حشو عادية. بعد كده بروح على اللي بعدها وبيكون عندي حرفين في او شكلين 7 الشكل ده كده. بشتغل الجزء الاول من هنا مع الجزء ده من هنا بالشكل ده. بدخل بالإبرة في الجزئين اللي قلتلكم عليهم وبسحب الخيط وبريح ايدي كده وبرجع اسحب الحلقتين دول مع بعض. بعد كده اللي بعدها غرزة حشو عادية، واللي بعدها برجع اكرر نفس الخطوات، وبكده انا بشتغل غرزة وغرزة، غرزة حشو عادية وغرزة حشو بين حرفين الفي او بين شكلين ال7، وببتدي ان انا اكرر بنفس الخطوات لحد اخر السطر. وصلت لنهاية السطر، وزي ما اتفقت معاكم ان في الغرزة دي علشان اتأكد ان انا ماشية صح بداية السطر عندي بتكون زي نهاية السطر. وكده انا هشتغل غرزتين حشو عاديين في اخر السطر، دي كده 1 ودي كده 2. شايفين انا كده هنا عندي اول السطر غرزتين حشو، بعد كده غرزة الحشو بين حرفين الفي، وفي اخر السطر غرزة حشو بين حرفين الفي، بعد كده 2
غرزة حشو كده. انا اتأكدت ان انا شغلي مظبوط ومفيش اي مشكلة معايا. دلوقتي هرتفع بسلسلة وهلف الشغل بتاعي بالشكل ده كده. واول حاجة هعملها ان انا هشتغل غرزة حشو. ده كده هعتبره السطر رقم 3. زي ما قلت لكم الغرزة بتاعتي بتكون تكرار من 4 سطور، ومش بحسب اول سطرين لانهم بيكونوا من غرزة الحشو العادية، بعتبرهم اساس الغرزة ومش بشتغل مش بحسبهم معايا في عدد السطور. فانا كده هعتبر ده السطر رقم 3. والسطر رقم 3 بنبدأ اول غرزة حشو، لكن مش بغرزة الحشو العادية، انما بنزل للسطر اللي قبله. يعني المفروض ان انا هشتغل هنا مش هشتغل هنا، وهنزل كده. شايفين غرزة الحشو دي؟ هشتغل فيها وهدخل فيها كده بالشكل ده وهسحب الخيط. بعد كده هكمل بقية غرزتي. تاني غرزة هشتغلها غرزة حشو عادية، وبلاحظ ان فوق غرزة الحشو اللي انا اشتغلتها من السطر اللي قبله بتكون غرزة حشو عادية. بعد كده دي هنا غرزة حشو عادية بشتغل فيها في غرزة الحشو اللي في السطر اللي قبله. شايفين المفروض ان انا بشتغل هنا؟ لا، مش بشتغل هنا كده، وبنزل وبوصل لغرزة الحشو في السطر اللي قبله وبدخل فيها وبسحب الخيط وبريح ايدي وبسحب الخيط وبكمل غرزتي. دي كده غرزة حشو في السطر اللي قبله. بعد كده بشتغل غرزة حشو عادية وببتدي ان انا بكرر بنفس الخطوات، تبادل ما بين الغرزتين، غرزة حشو عادية وغرزة حشو من السطر اللي قبله. وده كده بيكون شكلها، وبكرر لآخر السطر. زي ما اتفقت معاكم ان بداية السطر بتكون زي نهاية السطر، فانا هنا اخر حاجة اشتغلتها غرزة حشو عادية، وبقيلي اخر غرزة بشتغلها من السطر اللي قبله بالشكل ده كده، وبريح ايدي وبسحب الحلقة بتاعتي. وكده عندي بداية السطر زي نهاية السطر، اللي هي الغرزة الحشو اللي بتكون من السطر اللي قبله. دلوقتي هشتغل سلسلة وهلف الخيط وهبتدي ان انا هشتغل في السطر رقم 4. واول حاجة بعملها ان انا بشتغل غرزة حشو عادية. بعد كده هشتغل غرزة حشو بين حرفين الفي. شايفين هنا الحرف الفي عندي مظبوط، والحرف ده هنا الخيط ده بس كده جاي على الخيط ده. بحاول ان انا اظبط بس الشكل الخيط كده بالشكل ده، علشان هسحب الغرزة دي اللي بسحبها من الجزء ده من حرف الفي مع الجزء ده من حرف الفي. بدخل بالإبرة بالشكل ده كده وبسحب الخيط وبريح ايدي وبسحب كأني بشتغل غرزة حشو عادية، لكن المكان اللي انا بسحب منه الخيط بيكون مختلف شوية. بعد كده هشتغل غرزة حشو عادية. بعد كده بشتغل بين حرفين الفي، بدخل بالإبرة كده، بروح على الناحية التانية وبدخل بالإبرة وبسحب الخيط، بريح ايدي، وكده معايا حلقتين على الإبرة بسحبهم مع بعض. غرزة حشو عادية، غرزة حشو بين حرفين الفي. لكن لقيت الخيط ده مش مريح، بحاول ان انا هريحه بالشكل ده كده علشان يبقى شكله مظبوط، وبرجع اكمل شغلي عادي. وهبتدي ان انا اكرر لحد اخر السطر. وصلت لاخر السطر، واخر حاجة هعملها غرزة حشو عادية، وكده عندي بداية السطر زي النهاية. وده كده كان السطر رقم 4. شايفين الغرزة ابتدت تبان ازاي؟ دلوقتي هرتفع بسلسلة وهلف الشغل بتاعي، ومن السطر ده هبتدي اكرر بنفس الخطوات بالظبط من بداية السطر اللي انا قلت لكم ده هنعتبره السطر رقم 1. فلو انت حفظتي الخطوات هتبدأي ان انت تكرري بنفس الطريقة السطور ال4 سطور اللي انا قلت لكم عليهم. لو انت لسه ما حفظتيش الخطوات هترجعي الفيديو من اول ما ابتديت ان انا اشتغل في السطر.
اللي قلت لكم السطر ده هنعتبره السطر رقم 1، وتبدأي تكرري معايا الخطوات في السطور ال4 اللي انا قلت لكم عليهم. بالشكل ده كده هتلاقي ان الغرزة ابتدت تبان معاكي وهتكون سريعة معاكي. بمجرد ما انت تحفظي ال4 سطور وال4 خطوات بتوعك هتلاقي الغرزة سهلة جدا وهتمشي معاكي وهتديكي شكل جميل جدا زي ما شفتوا شكلها في بداية الفيديو. وبكده احنا وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى الغرزة تكون عجبتكم لانها مجسمة وشكلها جميل جدا ومميزة عن الغرز العادية. فلو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو، وكمان تشتركوا في القناة لو انتوا لسه مش مشتركين. وكمان لو عندكم اي اقتراحات او اضافات للقناة ما تنسوش تقولولي في الكومنتات بتاعة الفيديو. وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.